تخيل رحلة طيران عادية يطلع منها دخان ونار في المقصورة ويضطروا أنهم يخلوا الركاب، والسبب هذا الباور بانك. طبعا أغلب الشركات جالسة الحين تتخذ إجراءات صارمة بخصوص الباور بانك، والسبب يعود لشركة الطيران الكورية اللي صار حادثها في شهر 1. عندنا حريق في المقصورة بسبب أنه كان في الرف العلوي موجود باور بانك، والظاهر أنه كان في نوع من التلف فيما أدى أنه يطلع دخان ويحرق. يعني خطورة هذا الموضوع أن هذه ما تقدر تشحنها في شنطة ملابس، لازم تكون معاك في الموضوع. الإجراءات الحين صارت متشددة أكثر وبدتها في طيران الإمارات وبعض الخطوط تركيا، أن هذا لازم يكون ما يشحن أكثر عن 100 واط، لازم يكون أقل. فوق هذا كله أنه لازم تشيله معاك وتخليه إنك تخليه تحت الكرسي أو في جيوب الكراسي الموجودة قدامك، وما تخليه في الرف العلوي على أساس أنه إذا صار أي شيء طارئ يقدروا يداركوا الموضوع. هل تعرف عن هذا الموضوع، وأن هذا موضوع الباور بانك خطير جدا، وليش جالسة الحين شركات تقلله؟ وتعرف نفس الشيء أن في الصين إذا كان عليه رمز C1 ما تقدر تشحنه معك في الطيارة خلال سفرك، لازم يكون فيه CC أساس أنك تقدر تشيله معك في الطيارة.